علاش كنتي مخبي علينا هادشي يا جدي؟ شنو كنتو حاضيين في هاد القلعة؟ زربان انت مالك؟ كلشي كنتفكر. كلشي؟ كلشي. كيفاش كل الفخذ؟ هذا البرج من اخر المناطق اللي دخل لها المستعمر الفرنسي. بنيتها بيدك اللي سلاح بانا كان سلاح قدها كان. لا اله الا الله محمد رسول الله. هذا جدي الحاج عبيد، الحارس الاخير ديال البرج. من شحال هادي وانا باغي ندوز معاه نهار في رمضان، حيت بغيت نكتشفوا معاه الاسرار اللي مخبيه في الذاكرة ديالو. داكشي علاش اختاريت ندوزو معاه هاد الحلقة من فطور تور، وركبت من العاصمة الرباط الى عاصمة الملوك سجلماسة. يلا فقنا الصباح داني جدي لهاد البلاصة. شنو هادي؟ هادشي كنشوفو غير في الافلام. هذا هو البرج القديم. كان جدودي دايرين قلعه، برج ديال الحراسة، ولكن شنو كيحرسوا؟ والناس داروا هنا عساسة أربعة، كل فخذ عطا واحد. كيفاش كل فخذ؟ بحال قلت كل عائلة. كل عائلة. فهمت. باش يحميو الواد كانوا ذكيين انهم يختاروا واحد من كل عائلة ويبنيو قلعه فيها ابراج حراسة. هذا هو البرج ملي كانوا كيعسوا. ابو كيفاش كنتو كدوزوا رمضان هنا؟ هذيك الكورة كانت تمدوا بها اللبن والتمر. كنتو كتمادوا بيناتكم؟ والداخل كاينين الديور اللي كيعيشوا فيهم. هذه هي الدار. حتى من الجامع والبير داروهم وسط القلعة. كيخرج من دارو للجامع باش يعيشوا فيه وباش يحرسوا الماء. مازال الماء؟ إيه مازال الماء الناس. الماء اللي كيعيش منه النخل ديالو. والنخله اللي غادي نزرع انا وجدي اليوم ماشي نخله عادية، مشينا كنقلبوا عليها في مختبر زراعة الانسجة. هذاك الجماخ اللي كيكون وسط النخلة هو اللي كنديروا منه هاد النخيله الصغيرة. هذا هو العلم. وبغيت نجرب الاحساس ديال نزرع انا وياه، وكنت وعدته قبل ما يدير العملية في السبيطار انه منين غيبرا غنمشي نزرع انا وياه في البلاد، وكتبت لي هاد اللحظة. انا نزرعو تما لا. تما زيد لقدام. زيد لقدام. هذا ما صحيح، راه صحيح. تبارك الله. ما كيزرعهاش في اي بلاصة. زيد شوية. وما كيدير لهاش اي تراب وما كيحطهاش باي طريقه. هذا تسلم هذيك الرملة. خايف عليها با؟ ايوا ما نخاف، هذه الولده الاولى ان شاء الله نجيبها فرخة على هذا. بدا كيقرب المغرب باش نمشيو نفطروا، وقلنا نمشيو للسوق في الريصاني ناخذوا شي حاجات ونشوفوا اعز ما عند جدي تمر. يقدر يشوف تمره ويقول لك اش من منطقة هي. كي كدير تعرفوا با المجهول؟ ماشي ديالنا. وبالضبط البلاصة اللي تزرعات فيها. هذا هو المجهول. وبدا كيقرب المغرب وقلنا غنمشيو نفطروا في مرزوقه. كي جاك الفطور في مرزوقه؟ كيحضر التمرة كيحضر كل شيء. اول مرة غنفطر انا وجدي بوحدنا. ها هي با الحريره بالورقي. هاد الحريره هادي اللي عندنا في البلاد كنسميوها حريره بالورقيه. هاد النهار اللي عشت معاه هاد الاحداث كاملة، وهاد الساعة بالضبط اللي كنفطر انا وياه فيها، حسيت بشعور مختلف بزاف، وكأن شي حاجة تزرعت فيا جديدة، بحال النخلة الجديدة اللي زرعنا في ارض جدي. ما كانش غير فطور عادي، والبركة اللي كانت في هاد الفطور ما كانتش في الفطور في حد ذاته، كانت في مع من كنفطر، مع الحارس الاخير ديال البرج بوعزيزي عبيد. بصحة فطوركم، نتلاقاو في مدينة جديدة من حلقات فطور تور.